سبت بجاوبكم ذات الجواب، ما فيني احكيكم عن ال prime وما راح احكي عن ال prime، ولو متابعه مش رح خبرك، وتصور انا مش متابعه مثلا. okay ليك شو رح اعطيكم الاغاني تبع تبع هالجمعه. okay في عنا لبرونو مارس Locked Out of Heaven، كل اللي بيغنوا English بيحفظوها. okay okay انا ومحمد سعد. في عنا للبنات والشباب لو كنت نسيت، بيرجع عنا مشيت خلاص للشباب. يا رب يا رب. okay للبنات في شيء ثاني للبنات؟ معقولين ايه في عنا وعدوني ونطروني للبنات. مشيت خلاص وعدوني ونطروني هيك؟ شاطر. تاع مين شاطر؟ تاعت مين؟ تاعت مين؟ هلا وعدوني ونطر تاعت مين؟ بنبلش بناخد نفس. okay وبنبلش. عندي حلو. stop. اللي ما بيقدر يوصل لل 17 مرة بوقف قبل. وصلت لنا. انا قفلت اول 7 مرات. بيوقف قبل، بس بيوقف طالما هو مرتاح، ولا مرة توصلوا على اخر النفس وتكونوا بعدكم عم بتكملوا، او حتى اذا اخر وحده بتحسوها بدها تكون مزروكه ما تعملوها. شوي شوي بيطول النفس بلا صوت، ل يعني صوت. okay خلي الهواء يفوت لوحده مرتاح تما يشنج الحنجرة. البطن بيتاخر لحتى يتحرك. okay بضل منفوخ، ما تشدوا على السنين. okay ما تشدوا على الشفاف، يعني بالشفاف ما بتشدوا على ال straw، وبتحسوا انه الرنه بالوجه بالوجه وبالتم، بس مش بمطرح معين. okay عم تاخذ كل التم والوجه. مزبوط. اجريك please حنان، voilà وجلسي شوي. okay يلا دينا بدك تجلسي لتقدري تاخذي النفس، انه ليش لاقيه قدام؟ ايه please. okay رجعي عيدوها مرة please كلكم. okay ما بشد بشفافي وما بعلي راسي، بضلني هيك. okay رح نرجع نعمل وحده غيرها. stop. رح نطلع شوي زيادة. okay بعد مرة بتضحك. والله العظيم ما ضحكت يا مدام. اشتغل. اكثر واحد بيشتغل صح كمان صح. ايدك قدام ال pipe. okay ما في تقطيش للصف، يلا اشتغلوا please. stop. يا okay البداية ما لازم تقطش يعني ولا مرة. okay بدي دائما تفكر انه الهواء عم بيقطع، هو عم ياخذ الصوت معه، يعني اذا البداية منا ثابتة ما في شيء بيثبت بعدين بالتمرين. so ما عليه اذا مش ثابتة، بس وقف ارجع عيدها ما تكملها. stop. كثير منيحة. ماني مضايقه، بدي انكم تركزوا كرمالكم انتم، لانه كل مرة بتاخذ فيه النفس غلط او مع صوت بتكون عم بتشد، مش انا اللي عم بتضايق، هذا الشيء ما عم ياذيني لإلي. oui فما انتم ما تزعلوا اذا انا صلحت لكم. يلا بس ركزوا شوي اكثر. اخر وحده مزبوطه. دق الجرس ولازم انزل، هيدا بتتمرنوا عليه كثير منيح للتنين، والتنين بنزيد.